وشكون فينا اللي ما كيحضرش الرايب في رمضان؟ الرايب هو المساند الرسمي للمغاربة كاملين في السحور ديال رمضان. جبت لكم اليوم الوصفة ولكن مختلفة واحد شوية. غادي نحضروا اليوم داناب بطريقة سهلة وبسيطة وكيجي رائع بزاف. تبعوا معايا الطريقة وما تنساونيش من لايكاتكم وتشجيعاتكم باش نبقاو دائما توصلوا بجديد الوصفات والشيوات اللي كنشاركها معكم. ونبداو على بركة الله. غادي نحتاج واحد flan، انا درت flan بالنكهه ديال الموز، نتوما تديروا اما الموز او ال vanille، ولكن الموز هو اللي كيجي قريب بزاف للمذاق ديال داناب. كنضيف 3 ديال المعالق كبار ديال السكر، بالنسبة للسكر كيبقى اختياري، 3 ديال المعالق كبار راه ما جاش حلو بزاف، جا هو هذاك. تنضيف من بعد الحليب، غادي نحتاج في الاول نصف لتر ديال الحليب، ما كنضيفوش دفعه واحدة، كنضيف غير شوية ديال الحليب، كنمزج المكونات، عاد من بعد كنضيف الكمية المتبقية. غادي ندي هاد المكونات ونحطهم فوق من النار، وكنرجع كناخذ زلافه واحدة اخرى كندير فيها علبة ديال الياغورت. حاولوا انكم ديروا نفس هاد الياغورت هذا باش هكا تنجح معكم الوصفة. صافي بالنسبة للياغورت اللي درت انا بالنكهه ديال ال vanille، ما كانش متوفر عندي ديال الموز فدرت ديال ال vanille. الا كان متوفر عندكم ديال الموز فديروا ديال الموز، الا درتو flan ديال ال vanille ديروا معها الياغورت ديال ال vanille. صافي كنضيف 1 لتر ديال الحليب، يعني المجموع غادي نحتاج لتر ونصف، نصف لتر درتو كيطيب وهنايا درت 1 لتر. كنمزج هاد المكونات هادو مزيان مزيان، ومن بعد كنجيب هذاك الحليب اللي درتو مع ال flan، خليته حتى طاب حتى غلا وخليته كيبرد تماما، ماشي تماما غير كتحطوا الاصبع ديالكم في الحليب ما كيحرقكمش، يعني كتقدروا انكم تحملوا ديك درجه الحرارة باش هكا كتنجح معكم الوصفة. يعني الحليب ما كديروش سخون بزاف وفي نفس الوقت ما كديروش بارد. كيف قلت لكم كتحاولوا ديروا الاصبع ديالكم كتلقاو بان داك درجه الحرارة تقدروا انكم تحملوها. صافي كتضيفوا الحليب اللي سخناه مع ال flan فوق من الحليب اللي ضفنا ليه الياغورت، وكتمزجوا جميع المكونات. غطيتهم بالبلاستيك الغذائي، غطيتهم بواحد الفوطه وخليتهم ليلة كاملة في واحد المكان اللي يكون دافئ. انا الفران ديالي كنت مشعلاه من قبل، طفيتو خليته حتى دفى ودخلته الفران باش هكا كيبقى في هذيك الحرارة البسيطة اللي كاينه في الفران. صافي من بعد في الصباح كنلقاه ولا بهذا الشكل هذا، كنمزجو مزيان مزيان، كنحصل عليه ولا ليا بهذا القوام هذا. شوفوا معايا ما شاء الله كيجي تماما بحال اللي كنشريوه من على برا، كيجي رائع رائع بزاف. الكمية اللي حصلت عليها في المجموع هي لتر ونصف ديال الرايب السائل او ديال داناب، تقدروا تسميوه اللي بغيتو، المهم راه كيجي رائع، جربوه بصحة وراحة. والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. ما تنساونيش من لايكاتكم وتشجيعاتكم باش نبقاو دائما توصلوا بجديد وصفات وشيوات اللي كنشاركها معكم، والسلام عليكم.